ايه هي؟ تنسيق الحركة ايوه بالظبط كده، تناسق الحركي بين اعضاء النطق. خلاص كده؟ ده كان اسمه ايه؟ مخيخ. ده اسمه ايه؟ وبعدين عندنا حاجه اسمها جذع الدماغ. جذع الدماغ زي اي جذع، اي جذع شجره، فده العمود بتاع الشجره متقسم لثلاث ايه؟ مناطق. قلنا منطقه الدماغ ايه؟ الاوسط او المتوسط، وقنطره والجسم والنخاع المستطيل. قلنا اول حاجه عندنا الدماغ الاوسط مسؤول عن الحركات السمعية والبصرية وحركات الدماغ. جميل جدا. اسمها بقى ايه؟ معالجه المعلومات الحسيه. مسؤول ايه؟ معنى ايه؟ معالجه المعلومات الحسيه. انا عندي حواس باخد منها اشارات. باخد منها ايه؟ اشارات. ده اللي هيبدا يعدي عليه اي مثير حسي يقول له تعالى انت رايح فين؟ انت رايح ناحيه البصر، تعالى اوديك ناحيه البصر. ناحيه البصر فين؟ في المخ. المخ هو اللي فيه كل الامكانيات بتاعتك، زي ما احنا شرحنا بعد كده هنقولها دلوقتي تاني. فهو ده اللي كل مثير حسي او اي حاجه انت بتحس بيها عن طريق الحواس بتاعتك لازم اعود عن حد على مين؟ على الفلتر بتاعي. مين الفلتر؟ الدماغ الاوسط او المتوسط. خلاص كده؟ ومسؤول عن الافعال المنعكسه منها حركه العين والراس. خلاص كده؟ عندي القنطره او الجسم مسؤول عن التنفس ونسبه الاكسجين. وقلنا دماغنا تلتين اكسجين في دماغنا، تلت في بقيه جسمك. خلاص كده؟ فده القنطره او الجسم. عندي النخاع المستطيل مسؤول عن ايه؟ الوظائف الحيويه والعمليات الحيويه للانسان، ومنها ضربات القلب وضخ الدم داخل ايه؟ الجسم، وبعض الافعال المنعكسه زي قلنا العطس والسعال والكحه. خلاص كده؟ ده كان اسمه ايه؟ مخ لا، مخيخ وجذع دماغ. اتلخبطنا. المخ لسه هنقول بقى ان المخ عندنا عباره عن فصين، فص ايسر، فص ايمن، وكل فص منهم اللي متقسم لاربع فصوص: فص جبهي، صدغي، قفوي، جداري. خلاص كده؟ طيب مسؤولين عن ايه كل واحد فيهم؟ الصدغي يعني الصدغي